كنا ناخذ على الحلقة 700 ليرة، حلقتين كل يوم نسجل 1400، ما كان حدا ياخذهم بسوريا. كان كيلو اللحمة ب200 ليرة، يعني انت عمليا عم تشتغلي ب7 كيليات لحمة. هلا 7 كيليات لحمة حقهم 2,000,000 ليرة، يعني تخيلي واحد هلا عم يشتغل ب2,000,000 ليرة، يعني 60 مليون بالشهر، شلون بيكون وضعه؟ ممتاز فوق الريح. هذا الحكي ال94. قديش عم يعطونا هلا على المشهد؟ 24,000. اجت مرحلة نحن جماعة الدوبلاج لو ما اشتغلنا دوبلاج جعنا، يعني نحن اللي أسسنا الدوبلاج كان 300 ليرة على المشهد، يعني $6. نحن شاغلين كتير دوبلاج، يعني بآلاف الساعات، كرتون ولا تركي. هلا والله مهنة الدوبلاج هلا إذا واحد مستمر يعني متفرغ بيعيش بكرامة، بيعيش بكرامة، بس ما ممكن تجيب له بيت أو سيارة. إذا لو في قسوطة ممكن تجيب له، إذا بيعطوه بالشهر ممكن.